enregistrer. فاحنا دابا غير عاودنا هاد الطابل حيت ربما انا خدمتها بالزربة وحقا نسيت ما قلتلكش بان خصك تزيد anyway دابا هانت زيد هاد الطابل هادي من بعد منين نوصلو لهاد ادز وهادي غادي نهضرو عليهم. دابا زيد الطابل فيها النون برينون فيل تليفون ايميل باس وزيد باز دوني كود اغنايتر انونس. راه ديجا راه كنا هضرنا على كيفاش درنا لاخر الكونيكسيون مع لا باز دوني. فكتجي الكونفيغ داتابيز بوين بي اش بي هنايا وهنا في الداتابيز هنا في الدي بي كتحدد اللوكال هوست ديالك والروت اللي هو السمية باش كتكونيكتا لللوكال هوست. كنتي داير مود باس ديالو ما كنتيش خليها هادي خاوية وكدير هنا السمية ديال لاباز دوني ديالك. انا سميتها كود اغنايتر انونس هي اللي هي كاينه هنايا هي كود اغنايتر انونس. زيد دابا هاد طابل يوزر وزيد فيه هاد لي شون هادو ومنين نوصلو لهاد اد وهاد كاتيجوري غادي نهضرو عليهم. دابا قلنا سيدي مني دوزنا يعني الاخر فغادي نجي هنايا غادي نحدد لي شون. هنا عندي السميه ديال لي شون في عندي النون اللي هو منين جايني مديس يعني لو شون اللي كيصيفط لنا السميه بوست. شنو عطيناه هنا في السميه فين هي داك هنا في الريجستر سميناه نو هذا برينون سميناه هنايا نو. هاد نو هادي هي هادشي اللي عندك هنايا في لو شون هي هاد السميه اللي هنايا نو. الإد كيتزاد يعني الإد كيتزاد هنا الإد كيتزاد اوتوماتيكمون كيبقى كيتزاد اوتوماتيكلي كيتانكريمونطا. والشي الاخر غادي نزيدو حنايا عندنا النو ياك غنديرو هنايا فيرغول غنجيو نزيد لي شون الاخرين ندير برينون حتى هنايا كاين برينون. شنو اخر عندي الايميل وهنايا الايميل. هذاك المود باس شنو سميناه سميتو باسورد. عندي هنايا باسورد واللي في لاباز دو دوني باس هنايا فيل وهنايا تال هنايا شنو عندنا السيتي وهنايا تال. فمعرفتش انا علاش سميتها سيتي فكنخلطنا اللونجلي مع نسميوها فيل كاع نخرجو لنا بواسع. هنايا تال هنايا نعطيوها فيل. فدابا هنا ريكيبيريت لي فالور اللي جاوني من لي شون ديالي فممكن دير هنايا واحد طاي ودير داتا باش نعرفو يعني لي دوني اللي جاونا. فغادي نجيو غادي نديرو اكتواليزي ونعينو على ما يعطينا هدا حيت صراحة تقيل شيء من الصبر. فغنجي غادي نزيد مثلا نجي لهنايا نزيدو مثلا هاد الصنادي طيب سمير هنايا الصنادي هذا الايميل ياك طيب ايميل مود باس الصنادي. الفيل نعطيوه شي فيل تازا ولا شي فيل تازا. تليفون نعطيه شي تليفون كيف ما كان ودير فاليدي. فدابا ملي غندير فاليدي غادي تافيشالي هادشي اللي هنايا فهاد الداتا تافيشالي هاد الاراي هادي. فعندي لو شون فيل ايت اوبليغاتوار. فعرفتي علاش لو شون فيل ايت اوبليغاتوار حيت بدلت لي انا السمية رديتها فيل. هنايا مازال سيتي فإلا عاودنا صيفطنا مرة أخرى notice undefined property
يوزر موديل فين هو؟ هنايا ماجيسكول ماشي مينيسكول، حيت سميتو يوزر موديل خص دير نفس السمية اللي عندك يوزر موديل، حتى هنا خص يوزر موديل. فهو يعني هاد كوديغنايتر حاجة وحدة اللي فيه مزيانة هو انه يعني كيافيشيلك لي زيرور، ماشي بحال لارافيل كيافيشيلك شي خطرت ليرور مكتعرفش فين بالضبط. الرايت تو سترينغ كونفينشن لاين 15، فعندنا في اليوزر موديل اللي هو هاد اليوزر هذا، وفي اللاين 15 اللي هو هاد اللاين هذا. فغادي باش ما نديرو داي، نزيدو حنا هاد الداي كاع، نجي لهنا وغادي ندير برنت تيري ار، حيت هي الراي خصنا نافيشيوها ببرنت. فغادي نجي غادي ندير اكتواليزي، فهما لي دوني ديالي، النو هو الصناديل، برينون سمير، الايميل هو هذا، الباس هو الصناديل، فيل تازا، والاخر هو يعني التليفون هو اللي دخلنا. فدابا لي دوني ديالنا هما هادو ريكيبيرناهم. فشنو بقالي الاخر بقالي ندير نصيفط لي دوني، ولكنني نسيت واحد القضيه، هو انني خصني نكريبتي المود باس. فباش نكريبتيه غادي نخدم بالسي اش ان اللي هي واحد الميثود ديال بي اش بي اللي كتكريبتي لي مود باس. فالمود باس خصو يمشي كريبتي ما يتافيشاش يعني كيف كان مافيشي تما الصمادي. فدابا مني زدنا لي دوني ديالنا فكنخدم بدي بي. فهاد دي بي هادي اللي كتشوف هنا هي اللي درناها في الاوتو لود اللي قلتلك اللايبراري داتابيز. هاديك دي بي هي اللي كتمكنك انك يعني تكونيكطا مع لا باز دو دوني. فين هي هاد داتابيز هادي، هي هاد دي بي هي اللي كتمكنك انك تخدم بهاد دي بي هادي باش كتكونيكطا مع لا باز دو دوني ديالك. دابا مني شنو كنقول انسيرت، كنخدم بالفونكسيون انسيرت وكنعطيها لي دوني ديالي. لي دوني هما اللي كاين في هاد الداتا، صافي هادشي اللي كاين كتريتورني ترو، يعني راه هادشي تاجوتا. هادشي اللي كاين، نتايا اجوتيتي لوتيليزاتور لا باز دو دوني. فغادي نجيو نديرو لانسكريبسيون utiliser صمادي سمير صمادي تازا التليفون اي حاجة وفاليدي. database error you must use set method to update an entry. فين هادشي؟ الله اعلم. coordinator system database query. شنو هاد العب الجب هدا؟ معرفتش واش غلطنا. ديستبي الله يعفو علينا فنسيت لا طابل. ديستبي انسيرت وكتعطي فين غادي تانسيري لي دوني، يعني لا طابل يوزرز اللي هي الطابل هادي كتقول له يعني فين غادي نانسيري لي دوني، فين غتزيدهم في لا طابل يوزرز وتزيد فيها هاد الداتا هادي. الا درتي غير انسيرت بلا هادي ما غيعرف هو فين غيانسيري. داكشي علاش عطانا هاد الايرور هادي. عاود اكتواليزي، فهو رجع للاندكس. فدابا الميساج ما تافيشاش حيت مازال ما زدتش داك لافيشاج ديال الميساج سكسي. فغنجي لاباز دو دوني نشوفو شنو عندنا تمايا، واش تاجوتا ولا لا. فهو تاجوتا، عندي ايدي واحد الصمادي سمير تازا، تليفون الايميل ديالو المود باس كريبتي سي اش ان. وهذا يعني كيفاش كتكريبتي كتردو لهاد الكود هذا. فنتشوفو في الجزء القديم فين غادي نشوفو كيفاش نديرو الكونيكسيون. فما تبخلش علينا بجيم وبارطاجي ونشوفو في الجزء القديم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.